عليه. أول مرة بعد أو بعد فترة، يعني تقريبا كم سنة صار، كم سنة ماما ما أنا جاية على الدكاكين؟ صار لها 4 سنين. 4 سنين، 4 سنين قبل ماما ما كانت تروح على الماركتات. ماما جاية تشتري صباط. كوباني دانا شي؟ خلينا نشوف إيش راح تشتري. ها؟ نيجي تديشيني؟ دشتيني أخينيا. تكوبي ببطلة. عم كده تدريج بكنا ماما. باجنو تنامي. شو عم بتسوي مسكينة؟ عم بتخانق؟ دبر ربي برش هيك خب عاجبني. يا؟ ما تشبه. أنا تاغوتي بايا خوشكن. زي كلاشونيش خوشكن. باي مريسة نيك خاطخيني هم الدار دارك. بدنا نروح على ذاك الطرف. ما عجبنا شي بهذا المحل. هذا حارتنا القديمة. بس قالي لنا شو أخذتي؟ أخذت هات، أخذت هات، أخذت هات، ولسه في واحد تاني. شو بدك نفتح محل صبابيط نحن؟ بدي أطالع حالي من أزمة الأحذية والشوزات. ماما حبيتي ال shoes تبعك؟ ما عجبتها حكي تبعك. ما عجبت حكي تبعي؟ أبداً. لا خلينا نشوف هذا حلو شوية، مقبول. هات. كل واحد style. ولا هات. هات. فخامة. بعد. خلاص الثالث على الطريق. الثالث على الطريق. اشتري لي كمان واحد please. واللي عندك مخزون بالبيت. يعني هداك رح iPhone للسنة الجاية. iPhone للسنة الجاية. ما تصوري رجلي، ما تصوري رجلي. الساعة قديش صارت؟ ما بعرف. 9:13. حب ماما تبع ماما. يو ما متأخر شوي. عادي؟ عادي ما يخسر. شكلي دوزي طلعي شكلي. هاي الكاس الشحاطة حلوة. اي هدول قسم رجالي، هدول قسم نسواني. فرجينا آخر shoes، شو اللي أخذتي shoes، آخر shoes، shoes. ده إيه؟ يعني كأنه الكرتونة تبعهم مهرهرين هرهرة. ليش بدك.